الشعر ليس مجرد كلام موزون مقفى، وإنما هو معنى لطيف وخيال واسع خصب وعاطفة جياشة، تجمع كل هذه فيتكون منها مقطوعة تتأبى على النسيان. وكما يقال إذا الشعر لم يهززك عند سماعه فليس جديرا أن يقال له الشعر. والشاعر الذكي هو الذي يقتنص المعنى من الطبيعة حوله فيحرك الجمادات ويتغنى ويؤثر. وكثير هم أولئك الشعراء الذين حركوا السواكن وأنشأوا من الجمادات صورا فنية تعبث بالمشاعر. ومن هؤلاء الشعراء الشاعر السوري عمر أبو ريشة، اقتنص معلومة علمية تقول إن الإوز الطائر المعروف لا يغني إلا ساعة موته. ولا أدري عن صحة هذه المعلومة، ولكنها معلومة اقتنصها هذا الشاعر فأنشأها مقطوعة، أنشأ منها مقطوعة ووظفها في قصيدته توظيفا جميلا. يقول: تصغين أغنيتي رفات أجنحة ما مسها في ليالي شوقه وتر، نثرتها من جراحات مضمدة ومن منى ليس لي في جودها وطر، ردت إليك عهودا ما نعمت بها أيام أنت الصبا والزهو والخفر، ما أحزن الورد لم يعرف له عبق، وأضيع الغصن لم يقطف له ثمر، تصغين أي إياب تحلمين به وأي درب به من خطونا أثر، لا تسأليني ما ترجوه أغنيتي بعض الطيور تغني وهي تحتضر.